السلام عليكم، مرحبا بكم من جديد في قناة مايند فيتنس. الفيديو المنتظر انتظرته طويلا ولكن الحمد لله. فهل يمكنكم أن تكتشفوا محتوى هذا الفيديو؟ هل الموسيقى أم الرياضة أم الثقافة أم الخط العربي أم الخط الإنجليزي؟ رغم أن السر واضح نوعا ما. مرحبا من جديد. صراحة هذا اليوم من أسعد وأهم الأيام في الحياة ديالي. علاش؟ ملي توصلت بواحد الأقلام ديال الخط الإنجليزي عبر الإنترنت، انتظرتها طويلا. للأسف الشديد بحثت عليها في الدار البيضاء، في المغرب. الدار البيضاء المغرب هو الدار البيضاء. بحثت عليها في كل المكتبات، في كل المتاجر المختصة في الأدوات المدرسية وأدوات الفن بصفة عامة، لكنني لم أجدها. لكن هذا لا يعني أن الأقلام المصنوعة يدويا ليس لها دور. صراحة الأقلام التي صنعت يدويا حققت الفيديوهات الخاصة بها مشاهدات كبرى. الفيديو الخاص باللغة العربية، اللغة الإنجليزية، اللغة الإنجليزية، اللغة الإنجليزية، اللغة الإنجليزية كذلك. وهذا الفيديو ديال اسم قناة مايند فيتنس حقق أكبر المشاهدات. الأقلام اليدوية عندها دور، لكن بالنسبة لهذه الأقلام الصناعية تكون أكثر دقة وأكثر فاعلية. فإذا أعجبك هذا الفيديو مرحبا بك كمشترك في القناة، ومازال إن شاء الله جاية فيديوهات عن الخط الإنجليزي والخط العربي، فيديوهات رائعة جدا، تعليم الخط الإنجليزي والخط العربي، وكتابات رائعة جدا. كما كتلاحظوا حتى عبر الانترنت هنالك شركات لديها مصداقية وهنالك شركات أخرى. فلاحظوا هذا القلم، لم أكن أظنهم بهذه المصداقية. قاموا بنسخ اسم زين سعيد واسم قناة مايند فيتنس، ثمن قليل $3 تقريبا، 30 درهم مغربية. قلم رائع والعمل عمل رائع جدا. فإذا عجبكم هذا المحتوى ما تبخلوش علينا بالاشتراك وتفعيل خاصية الجرس والتعليق. التعليق هو الأهم، التعليق هو اللي كيحدد الإنسان الأخطاء اللي كيوقع فيها باش يصحح ويطور المنتوج ويكون في مستوى انتظار المشاهدين. ولكم جزيل الشكر. وبما أن هذا أول فيديو في مجال الخط العربي والخط الإنجليزي، سأحاول أن أكتب أفضل كلمة وهي كلمة الله، لفظ الجلالة. هذه الأقلام خاصة بالخط الإنجليزي، لكن سأحاول أن أروضها إن صح التعبير. وهنالك مغالطة أو خطأ شائع، وهو باللغة الإنجليزية نقول ماي جاد، أو باللغة الفرنسية نقول مون ديو. بالنسبة للثقافات الأخرى مشكلتهم كما نقول. أما بالنسبة للمسلمين ماي جاد أو مون ديو أتت من الثقافات القديمة، ثقافات من الأساطير الإغريقية. رب الشمس، رب الريح، رب البحر، God of Sun, God of Ocean, le Dieu de la mer, le Dieu du soleil إلى آخره. أما بالنسبة للإسلام، اللغة أو العالم كامل أو الناس أجمعين، كلمة الله لا تترجم، لا يمكن ترجمتها. تكتب الحروف، مثلا باللغة العربية الله، باللغة الإنجليزية الله كذلك I-double-L-I-H، باللغة الفرنسية كذلك A-L-L-A-H، لا تترجم. ما نقوم به هو transliteration باللغة الإنجليزية، نترجم الحروف وليس معنى الكلمة. فإذا أعجبك هذا الفيديو مرحبا بك كمشترك في القناة، ولا تنسى إعجاب والتعليق. التعليق هو أهم حاجة، هو اللي كيوضح الإنسان الأخطاء والهفوات، هو اللي كيساعد الإنسان على تطوير العمل ديالو. وجاية إن شاء الله فيديوهات مهمة حول الخط العربي والخط الإنجليزي. فشكرا على المشاهدة والاشتراك.